المنتخب اللبناني عم يستعد ليشارك ببطولة كأس العالم، قولكن شو هي الرسالة اللي حابين يوصلوها للبنانية؟ بطولة العالم يعني احنا رايحين نبيض وجهكم، نبيض وجه لبنان كله، نقدم مستوى قد ما فينا عالي. اكيد بدنا اياهم يتابعونا، واذا فيهم يكونوا live معنا بجاكرتا هذا الشيء حلو، واذا لا اكيد بده يتابعونا على LBC لانه دعمهم لنا بيعني لنا كثير. الشباب قدا وقدود، we are ready, hopefully we can do big surprise هونيك. اكيد منهم بحاجة ل message، كلياتنا ناطرين هيدا ال World Cup نحن عم نشارك فيه، بس بدنا اياهم يكونوا ورانا وداعمينا ونحن ان شاء الله نبيض من وجههم. بتمنى من كل اللبنانيين موجودين بلبنان وبلاد الاغتراب يوقفوا مع هالشباب، يوقفوا مع منتخب لبنان شو ما كانت النتيجة. المهمة منا هينة أبداً، الشباب حيعملوا جهدهم ليفرجوا صورة حلوة عن كرة السلة اللبنانية. بتمنى كل العالم تدعم هالمنتخب، بالنهاية هول أولادنا وعم بيمثلوا بلدنا. I just want the people of Lebanon to know that I'm extremely proud to be a part of this team. Extremely proud to be a part of this organization, and I just want to go out and help those guys compete as hard as we can and come out with some W's and hopefully make the country proud. تابعونا، يحضرونا ويدعمونا. We are here to represent the nation. We are here to represent Lebanon. We are here to make you proud, so please come support us so that we can go all the way. يلا لبنان. بعرف انه هن دائما ورانا، دائما بيشجعونا، دائما بيحمسونا، وهذا بيعطينا شيء motivation كثير كبير كرمال نفرجي احسن صوره عن لبنان ونقاتل اكثر واكثر. بس بدي اطلب من كل اللبنانيين يكونوا حاضرين بهيدي اللحظة ويعيشوها معنا وينبسطوا معنا او يزعلوا معنا، بس يكونوا حاضرين و supporting us. نحن عندنا كل الثقة بالجمهور اللبناني انه حيكون ورانا، especially بهيدي ال competition اللي اذا بدك هي اقوى competition بكل كرة السلة. ندعي كل الجمهور قد ما فيهم يكونوا support لنا بال ups وبال downs، لانه نحن عايزينهم كثير. ولكل الجمهور اللي عم بيجرب يروح ويحضرنا بجاكرتا كمان we really appreciate it، وان شاء الله بنبيض لهم وجههم. ان شاء الله حنبيض له وجههم مثل ما معودين، عارفين حيكون tough challenge، بس ان شاء الله حنكون قدها مثل العادة. شجعونا قد ما فيكم، حمسونا، اللي بيقدر يروح على جاكرتا يروح على جاكرتا، حمسونا كونوا كتار. We believe in you guys like you guys believed in us.